انا جبت اثنتين وانت عليك الثالثه وقال غير واحد. الا ما قال كم من عوانه ما تديت. طيب نجيب واحدين حق عبيد ثاني بالامير محمد بن عبد العزيز، حبسوا المدينه ام معشر، اذا بحوا بيناتهم وطاح بينهم اكثر من واحد. المهم صارت دعواهم عصيبه وحبسوا 4 و5 شيبان وقطوا بالحبس. قالوا نبي نطيع على الامير محمد ذاك الحين بالطايف، انتم والسلب غد الله ان شاء الله يجعل من اسبابه بركه من هالشيبان، وفعلا ما قصر. راحوا يمه معهم عبيسان، قالوا يا عبيسان نبي قصيده للامير محمد، قال حاضر، قال يا قالوا لا لم تعلمنا. جهزي قال راحوا يقول جيناه بالطايف برمضان، يقول عقب الاخير، يقول يوم صلينا صلاه الاخير وهذا وانتهت التراويح، قالوا احنا نجي له جالس ومستانس وسلم عليه، يقول ويسلم عليه هناك عقب الاخير، يقول قالوا هذا عبيسان معه بيتين شعر يا طويل العمر نبيك تسمعها، يقول قال توكل على الله ما يخالف عطنا اياه. قال سلام يا معتد هفيات الارقاب، يقول عبيسان حميدان. سلام يا معتد هفيات الارقاب، يا معتد الناس على حفرة الموت عتاق مجلوبين بيدين جلاب اعتقتها من الله قبل فايت الفوت، بل ما تعتدهم ولا انتهى بحساب الا طلبة واحد يسمع الصوت ومن سبتك، راحوا محبين واصحاب راضين منك وخايفين من اللوم. يا محمد اللي للفخر دوم كساب، يا سبع نجد اللي من المجد منعوت، ويا مدرب الهياب في تلحة الناب لا جنفت، في حجة الضيق مغموت اسمك على جسمك، من البعد جلاب يا مزبن المبلي اللي جاك مبهوت، يا مرغم للحق عثمان الاشناب، ويا منقدم بالحق مسكين شفلوت، انت الذي لجاك مظلوم مهاب وجاك ظالم، راح خايف ومشموت يشد حاله لين يدخل مع الباب، ولا دخل بابك قد اقصر من الفوت. من هيبتك من صدوتك من هيبتك هاب ورتاب عنده خبر، ما يدخل الباب جبروت، وانت الذي تعرف بحلات الانشاب، وراي تبته نابل جزم مبتوت للعقد حلال، وللراي ولام مفراس ماصل يودع العظم مفتوت، الين من المهود واخطر من الداب، واللي عليه تميل ما هو مبخوت من طبتله، فهو ولا شك تطاب، ولا ترى ضدك من الناس مشموت ترجع على كبده، من النار ملهاب وينام وعيونه بهزاج والتوت وموافق، تشبه لبزيت والذياب لشب نار الحرب والحبل مسموت، الفعل الاول تثبته ناس شياب، واليوم فعله ما يبي حس وزبوت، والمصلحه تعطي بلا عد وحساب، تعطي ملايين وعمرات وبيوت، عطاك لاصحاب المحبين والجناب تعطي ذهب ما هي بشديش وبشوت، يا ابن الملوك مهجت كل الاصعاب، ويا طلعت منك طاغي وطاغوت، فالسيف عنها نزحوا كل الاحزاب وراحت ركايزها على كل شاتوت، بنوا النجد المجد في كل محراب بصار ما الهندي ما هي ذبت الصوت، لين لبست من حلة العز جلباب وطليت من بنيها زمرد وياقوت، انتم حماة الدين عن كل لعاب، واللي معاديكم مكاظيم وسكوت، يا شيخ يلي من تنصاك ما خاب فزع الحال ضعوف، طاحوا بتابوت في جاه خلاق البرايا والارباب ملجي نوح على ظهر جلبوت، اللي فزع العقوب وايوب اسباب مطلع يونس من البحر والحوت، فزع الشيبان على جال مشلاب شيبان مذبوبين في وسط حانوت، شيبان مذبوبين في وسط دباب اليم غدت حلل وتقل سلبوت، حريمهم تنخاك الاصلاب وتنخاك شيبان على حالها نفوت. رحمك الله يا عرب الانساب، يا من قد الناس على حفرة الموت. وسلامتكم. هذه قصيدة عبيسان بالامير محمد. كيف والله قصيدة جميلة. مطلق وبوقتها.